السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير ان شاء الله. والنهارده هتكلم معاكم عن الكروم كاست مع جوجل تي في. واللي مش عارف الجهاز ده، فالجهاز ده تقدر تقول انه الجيل الرابع من اجهزه الكروم كاست الخاصه بجوجل، اللي صدر اول جيل منها في 2013، وكانت على شكل الستيك او على شكل الفلاشه اليو اس بي، ولكن كانت بمدخل اتش دي ام اي، وبتوصلها بمدخل اتش دي ام اي في شاشه تلفزيونك او باي شاشه عموما فيها مدخل اتش دي ام اي. وكانت كل وظيفة الجهاز في الوقت ده ان هي تنقل صورة التليفون للتلفزيون عن طريق التطبيق بتاع جوجل هوم الموجود على تليفونك. ومن 2013 ل 2018 صدر الجيل الثاني والجيل الثالث من اجهزة الكروم كاست، اللي كانت بمميزات اكتر وبدقة صورة اعلى. وفي سبتمبر 2020 جوجل اعلنت عن احدث اصداراتها من اجهزة الكروم كاست اللي معايا دلوقتي، واللي بيعتبر الجيل الرابع من الاجهزة دي. واللي بيميز الجهاز ده عن الاجيال اللي قبل كده ان بالاضافه لخاصيه الكاست انه اصبح تي في بوكس متكامل، لانه بقى بيجي بنظام تشغيل جوجل تي في. ونظام تشغيل جوجل تي في يعتبر نظام تشغيل اندرويد تي في الاصدار العاشر، ولكن بواجهه مستخدم جوجل تي في اللي بتعتبر يوزر فريندلي ومنظمه اكتر واسهل في الاستخدام من واجهه الاندرويد تي في التقليديه. وبالاضافه لكده فالكروم كاست السنه دي اول مره يجي معاه ريموت كنترول، وبالطريقه دي اصبح عندك طريقه سهله تقدر انك تخلي بيها اي شاشه تلفزيون قديمه عندك ما كانتش سمارت او ما كنتش تقدر توصلها بالانترنت او التليفون او الكلام ده. فبكل سهوله دلوقتي تقدر انك تخلي اي شاشه قديمه عندك سمارت عن طريق انك توصل عليها الجهاز ده. ومش شرط كمان انها تكون شاشه قديمه، بالعكس انت تقدر تستخدمه مع اي شاشه جديده زي شاشات ال جي او سامسونج بنظام تشغيل ويب او اس او تايزن. وبالطريقة دي تبقى استمتعت بالميزتين، ميزة انك معاك شاشة زي سامسونج بنظام تشغيل تايزن وفي نفس الوقت موصل عليها جهاز بنظام تشغيل اندرويد، فتبقى استمتعت بكل المميزات. طبعا الكروم كاست مع جوجل تي في ما يعتبرش جهاز التي في بوكس الوحيد اللي موجود في السوق بنظام تشغيل اندرويد، لان السوق مليان اجهزة تي في بوكس صيني كتير جدا بنظام اندرويد. ولكن مشكلة الأجهزة الصيني إن أغلبها بيكون بنظام أندرويد مش معتمد، فبتكون مشكلها كتير شوية، وبيكون البرفورمانس والأداء بتاعها مش حلو قوي. ولو أنت بتصنف الأجهزة بتاعت التي في بوكس، يعني تقدر تقول إن الجهاز ده في النص ما بين الجهاز بتاع الانفيديا شيلد وما بين الجهاز بتاع شاومي تي في. يعني تقدر تقول ان الجهاز ده في النص بينهم كبرفورمانس وكأداء وككل حاجة. وانا بعتبر الجهاز ده في مصر تحديدا افضل تي في بوكس بنظام تشغيل اندرويد كقيمة مقابل سعر، لان سعره $50 وسعره في مصر حوالي 1750 جنيه، بالمقارنة للانفيديا شيلد اللي سعره بيبتدي من $150 وفي مصر سعره بيبتدي من اكتر من 4500 جنيه، وتقريبا سعره نفس سعر الشاومي تي في بوكس اللي بيكون حوالي 1500 جنيه. فتعالى دلوقتي نشوف محتويات العلبة بتاعته، هشرح لك بعد كده ازاي توصله بالتلفزيون وتشغله وتعمل له السيت اب بتاعه. بس في الاول يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش، علشان يوصل لك كل جديد من محتوى القناة وما يفوتكش اي فيديوهات جديدة. طبعا الكروم كاست مع جوجل تي في نزل في شهر سبتمبر 2020 زي ما قلت من شوية، ولكن لو بصيت على تاريخ تصنيع الجهاز اللي معايا ده هتلاقي ان تاريخ تصنيعه في شهر 5 2021، فصناعته حديثة شوية. وهتلاقي هنا طبعا العلامة المائية بتاعت جوجل اللي بتأكد لك ان الجهاز ده اوتنتيك واصلي. والباكجينج شكله شيك جدا طبعا، وحاجة متوقعة من شركة زي جوجل. وهتلاقي هنا مكتوب كل التطبيقات الأساسية والمشهورة اللي الجهاز بيدعمها. فتعالى كده نفتح البوكس ونشوف المكونات بتاعة الجهاز. هنلاقي أول حاجة العلبتين دول، دي العلبة اللي فيها الكروم كاست نفسه أو الجهاز نفسه. شكله بسيط جدا باللون الابيض، والجهاز ده متوفر منه اللون الابيض اللي اسمه سنو، واللون التاني اللي على ازرق شوية واسمه سكاي، واللون التالت اللي اسمه سان رايز على احمر شوية. وهتلاقي هنا العلامة بتاعت جوجل محفورة، وهو بيكون بمدخل ال HDMI مشبوك في الجهاز مش بيتفك منه. وهتلاقي العلبة التانية فيها الريموت كنترول، ده شكل الريموت كنترول اللي بيجي مع الجهاز. هتلاقي فيه هنا الزرار بتاع الفوليوم العالي والواطي، وهتلاقي هنا الزرار اللي بتستخدمه مع الأوامر الصوتية، وطبعا الزرار بتاع الميوت والزرار بتاع الباك والزرار بتاع الهوم، والزرار ده اللي بتتحرك منه ما بين القوائم المختلفة. وهتلاقي بعد كده الكتيب اللي فيه التعليمات، وهتلاقي فيه السيت اب جايد وطريقة التشغيل بتاعة الجهاز. هتلاقي بعد كده الكابل اليو اس بي تايب سي، الباور بريك، واخيرا هتلاقي البطاريتين التريبل اي اللي بيشغلوا الريموت كنترول. هتركبهم هنا زي اي ريموت عادي جدا، مفيش اي مشكلة.
بس قبل ما اشغل الجهاز عايز اعرفك على مواصفاته الكاملة، زي انه بيدعم دقة ال 4K بسرعة 60 فريم في الثانية مع ال HDR10 وال HDR10 بلس والدولبي فيجن، بالاضافة للصوت الدولبي اتموس. والمعالج او البروسيسور ام لوجيك، ومعالج الصورة او الجي بي يو مالي 31 مع 2 جيجا بايت رام ومساحة تخزين داخلية 8 جيجا بايت. بيكون نظام التشغيل واخد منهم حوالي 3.5 جيجا بايت، والمتبقي لك هو 4 جيجا بايت ونص بس. لكن الحمد لله تقدر انك تزود المساحة دي عن طريق انك توصله بفلاش ميموري خارجية زي ما هشرح لك كمان شوية. وبالنسبة للواي فاي فهو بيدعم الواي فاي 2.4 جيجا هرتز. ودلوقتي هتوصل كابل اليو اس بي الناحية الاي في الادابتور والناحية السي في الجهاز، وبعدين توصله بالشاشة من مدخل ال HDMI، وتوصل بعد كده الادابتور في الكهرباء. والكابل نفسه طويل شويه عن اغلب كابلات اليو اس بي اللي بتيجي مع التليفونات، وطوله متر ونص بالظبط. وهتلاقي في ظهر الجهاز لمبه نورت باللون البرتقاني وبعدين نورت باللون الابيض علشان تعرفك ان الجهاز بيشتغل وانه بيعمل بيرنج مع الريموت كنترول. واول ما تفتح الشاشه بعد ما توصل الكروم كاست هتلاقي الشاشه اللي فتحت قدامك علشان تقولك انك المفروض تعمل بيرنج للريموت كنترول عن طريق انك تدوس على الزرار بتاع الباك والزرار بتاع الهوم مع بعض. فانت هتدوس على الزرارين مع بعض وهيقول لك فعلا ان هو عمل بيرنج. وبعد كده هتلاقيه بيقول لك اول حاجه اختار اللغه، فاحنا هنختار اللغه العربيه. وهيبتدي بعد كده يسألك إذا كنت عايز تعمل السيت اب للجهاز عن طريق استخدام الموبايل بتاعك ولا عن طريق استخدام الطريقة التقليدية اللي بالريموت كنترول وشاشة التلفزيون بس. وطبعا الطريقة بتاعت استخدام الموبايل بتكون أسهل. فأول حاجة هتعملها إنك هتعمل داونلود للتطبيق بتاع جوجل هوم على التليفون. فأنت دلوقتي هتدخل على متجر تطبيقات جوجل بلاي أو متجر تطبيقات أبل ستور لو تليفونك أبل، وهتعمل داونلود للتطبيق بتاع هوم، أو لو هو موجود عندك بالفعل هتعمل له أبديت. فانا عندي التطبيق موجود اوريدي فهفتحه على طول. وبعد كده هتدوس على علامة الزائد اللي فوق، هتلاقي اعداد جهاز، هتدوس على اعداد جهاز فهتقول له جهاز جديد، فهيبتدي يسيرش على الجهاز بتاعك. هيقول لك العثور على الكروم كاست، هتقول له البدء، فهتعمل مسح الرمز الاستجابة. هيقول لك جاري الاتصال بالجهاز، تم الاتصال بنجاح، قبول. هيسألك بعد كده الجهاز ده مكانه فين علشان بس تبقى انت لو عندك اكتر من جهاز عارف الاجهزة اماكنها فين. فهتقول له مثلا في الغرفة الخاصة التالية، تكونكت على الانترنت. دلوقتي قالك تسجيل الدخول باستخدام حساب جوجل، فهتقول له تمام. هيبتدي يسألك بقى الأسئلة الطبيعية، استخدام موقعك الجغرافي، المساعدة في تحسين كروم كاست، فتقول له قبول. بعد كده مساعد جوجل، بيسألك إذا كنت عايز تستخدم مساعد جوجل في البحث في كل تطبيقات التلفزيون، فتقول له السماح. دلوقتي هيقولك اختيار لغة لاستخدامها مع كروم كاست، فهنختار اللغة العربية. هو الغريب إن أنا مش لاقي اللغة العربية هنا، فهختار اللغة الإنجليزي مبدئيا. مش لاقي اللغة العربية خالص، مش عارف ليه. هختار الإنجليزي. تفعيل فويس ماتش على الجهاز ده علشان تبتدي تمرن الجوجل اسيستنت على صوتك علشان يبتدي يستخدم الأوامر الصوتية. يقول لك يستطيع مساعد جوجل التعرف على صوتك حاليا، علشان انا سبقت وعملت الاعداد دي قبل كده. اختيار اشتراكاتك ده كل التطبيقات بقى اللي انت مشترك عليها علشان الكروم كاست يعمل لها انستول على الجهاز على طول. اختيار وضع عدم النشاط ده اللي هو زي السكرين سيفر، لو انت عايز بقى الجهاز يستخدم صور من الالبوم بتاعك على الجوجل فوتوز، او لو انت عايز المعرض الفني اللي هو بيبقى عبارة عن صور وول بيبرز عادية من على الانترنت. فانا هختار معرض فني وهقول له التالية. ابتدي يجيب لك نموذج للصور اللي ممكن يعرضها لك، هتقول له التالية. دلوقتي بيقول لك اوشك الاعداد على الانتهاء، هتقول له متابعة. بعد كده بيقول لك تم الاعداد، اتمام عملية الاعداد على شاشة التلفزيون باستخدام التحكم عن بعد، فهتقول له تم. وكده انت خلصت السيت اب من على تليفونك، وهتكمل السيت اب من الريموت كنترول وشاشة التلفزيون. وهتلاقيه بيقول لك التحكم في مستوى الصوت والتشغيل والايقاف باستخدام وحدة التحكم عن بعد في جهاز جوجل تي في. وهي دي الخاصية بتاعت ال HDMI CEC أو ال Consumer Electronic Control اللي اتكلمت عنها من شوية، واللي بتخليك تستخدم الريموت كنترول بتاع الكروم كاست في إنك تتحكم في التلفزيون أو الساوند بار، في إنك تعلي وتوطي الصوت أو تفتح وتقفل التلفزيون أو الساوند بار. ودلوقتي لو أنت عايز تكمل في الخاصية دي فهتقول له إعداد جهاز التحكم عن بعد. هيقول لك بعد كده إذا كنت بتختار التلفزيون ولا الساوند بار، فأنا هختار التلفزيون. فيسألك عن العلامة التجارية بتاعة الشاشة بتاعتك، فالشاشة دي نوعها توشيبا، ودي شاشة قديمة جدا ما تعرفش أي حاجة عن السمارت ولا شفته قبل كده، فقلت أجرب عليها. فهتلاقي الشاشة بتاعتك في القائمة دي. لو الشاشة بتاعتك الإنتاج بتاعها بعد 2015 فاحتمال كبير جدا إنك تلاقيها في القائمة دي.
لو قبل 2015 فممكن ممكن لا، لان كانت التكنولوجيا دي ما انتشرتش قوي في الوقت ده. فانا دلوقتي لقيت الشاشة توشيبا، فهدخل عليها. هيقول لي بعد كده ستسمع صوت موسيقى، بعد ذلك اذا لم تتمكن من الاستماع اليها تأكد انك رفعت مستوى الصوت. هتدخل على التالي. فدلوقتي بيقول لك جرب انك تعلي وتوطي الصوت من الريموت كنترول، فانا هجرب اعلي واوطي الصوت، فهو مش شغال فهقول له لا. فبيبتدي هو يجرب اكواد تانية لحد ما يوصل للكود الصحيح اللي بيربط الريموت كنترول بشاشة التلفزيون. دلوقتي هو اشتغل لقى الكود الصحيح، فابتدى يعلي ويوطي التلفزيون، مفيش اي مشكلة، فهقول له نعم. ندخل بعد كده على الخطوة اللي بعديها، واللي هي بتظبط بيها الزرار بتاع الباور اللي بتفتح وتقفل منه الشاشة او تفتح وتقفل منه الكروم كاست. فهتقول له التالي، فبرضه نفس الموضوع، هيقول لك انك تجرب تقفل الشاشة وتستنى 8 ثواني لو الشاشة اتقفلت. فانا جربت دلوقتي فالشاشة اتقفلت تمام، فاستنى 8 ثواني. فجربت دلوقتي ان افتح، ففتحت تاني عادي جدا، مفيش اي مشكله. هتقول له نعم علشان تكمل السيت اب. بالتالي فبيقول لك جاري اضافه اللمسات الاخيره، بدء الاستكشاف. وكده انت دخلت على الواجهه الرئيسيه بتاعت جوجل تي في. هتلاقي هنا دي الصفحه الرئيسيه. هتلاقي اول حاجه التطبيقات بتاعتك اللي انت كنت مسجلها في الاول. هتلاقي بعد كده اقتراحات من الابل تي في او اقتراحات من الجوجل بلاي او الاقتراحات بتاعت اليوتيوب. فهتلاقي اقتراحات من كل البرامج اللي انت مشترك فيها على الواجهه بتاعه المستخدم الاولانيه. لو عايز بعد كده تنزل اي تطبيقات، فهتيجي عند كلمه تطبيقات وتبتدي هنا تعمل بحث عن التطبيق اللي انت عايزه. لو عايز ترجع بعد كده بالسهم ده ماشي، او لو عايز ترجع بالعلامه بتاعه الهوم ماشي. لو عايز بعد كده تظبط الاعدادات، فبتيجي هنا عند العلامه بتاعه الصوره بتاعتك. لو دوست على علامه الصوره هيخليك تعدل في الاعدادات بتاعه الجوجل اكونت نفسه. او لو جيت هنا تاني على الصوره ودخلت على الاعدادات، هتبتدي تظبط الاعدادات بتاعت الجهاز. هتلاقي عندك هنا الشبكة والانترنت، الحسابات وتسجيل الدخول، الخصوصية، العرض والصوت، التطبيقات، النظام. لو دخلنا على النظام هنا مثلا هتلاقي تسهيل الاستخدام، لمحة، التاريخ والوقت، اللغة، لوحة المفاتيح، وحدة التخزين. لو دخلت عند وحدة التخزين هتلاقي التطبيقات اللي موجودة عندك. لو نزلنا تحت خالص هتلاقيه بيقولك ان المساحة المتوفرة 2 جيجا بايت بس. ودي يمكن من اكبر عيوب الجهاز ده، ان مساحة التخزين الداخلية بتاعته صغيرة. لان هي على الرغم ان هي 8 جيجا بايت، الا ان بيروح منها حوالي 4.5 جيجا بايت لنظام التشغيل نفسه. واللي بيتبقى لك بعد ما بتنزل التطبيقات الاساسية بيكون حوالي 2 جيجا بايت ونص بس. هو ممكن انك تزود المساحة دي عن طريق انك توصل فلاش على الجهاز، ولكن هتحتاج انك تشتري هاب بيكون فيه مدخل يو اس بي تايب سي عشان تقدر توصل كابل الباور او توصل الادابتور بتاع الكروم كاست على الهب من مدخل اليو اس بي تايب سي. هنرجع بعد كده تاني على الاعدادات. هتلاقي عندك هنا وحدات التحكم عن بعد والاجهزه الملحقه، علشان لو انت عايز توصل اي مثلا كنترولر زي كده، فبتبتدي تفتح الكنترولر. هتلاقيه بيقولك اقران، فهتدوس له اوكي تمام، فهتلاقي ان الجهاز اشتغل معاك عادي جدا. ودلوقتي انا نزلت مجموعة من التطبيقات زي تطبيق فايل كوماندر. ده من التطبيقات المهمة اللي هيساعدك في انك تنظم الملفات اللي انت مسجلها على مساحة التخزين الداخلية، او انك توصل للملفات اللي محطوطة على فلاش ميموري بسهولة. هتلاقي برضو عندك تطبيق تاني زي تطبيق شاهد، شغال كويس جدا مفيهوش اي مشكلة. هتلاقي برضو تطبيق تاني زي واتشت، شغال كويس جدا مفيهوش اي مشكلة. فهتلاحظ ان البرفورمانس بتاع الجهاز سريع في التنقل ما بين البرامج المختلفة. ولكن المشكلة اللي واجهتني مع البرامج هنا ان الكروم كاست بيتعامل مع متجر التطبيقات على انه تلفزيون، فهتلاقي عليه كل التطبيقات المهمة اللي تخص انك تتفرج على فيديوهات. ولكن لو جيت تنزل مثلا تطبيق زي فيسبوك او المتصفح بتاع جوجل كروم، فمش هتلاقي التطبيقات دي هنا على متجر التطبيقات بتاع البلاي ستور اللي يخص الكروم كاست. فالموضوع ده من الحاجات الغريبة شوية، ولكن هو ليه حل برضو، بانك بتنزل التطبيقات دي بصيغة APK وبتعمل لها سايد لود. فالموضوع ده ليه شرح شوية، فاحتاج ان انا اعمل له فيديو تاني، فاكتبوا لي في التعليقات اذا كنتوا محتاجيني اعمل لكم الفيديو ده ولا لا. وبرضو هتلاقوني نزلت هنا التطبيق مثلا بتاع الجيم بتاع اسفلت. فزي ما انت شايف البرفورمانس بتاع اللعبة كويس جدا، والكنترولر شغال معاها عادي جدا مفيش اي مشكله. فالجهاز حلو قوي، ولكن اكبر عيبين فيه بالنسبه لي ان مساحه التخزين الداخليه بتاعته صغيره جدا، وكمان ما فيهوش مدخل ليو اس بي تقدر انك توصل عليه فلاشه بشكل مباشر علشان تزود مساحه التخزين الداخليه. وعلشان تعمل كده هتضطر لانك تشتري هاب بشكل منفصل، وبالتالي هتدفع فيه فلوس غير الفلوس اللي دفعتها في جهاز الكروم كاست نفسه. فاكتبوا لي في التعليقات رايكم في الجهاز ده، وايه الفيديوهات اللي تحبوني اعملها لكم عنه تاني بعد كده. وكالعاده دلوقتي تقدر انك تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي قدامك. ويا ريت في النهاية ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد إن شاء الله. سلام.